السلام عليكم متابعينا الكرام. حاليا جهز وتوفر عندنا موديل جديد ضمن وجبة الدرجة الاقتصاديه. غرفة تكون ست ابواب، طابق واحد. قياس الكنتور ارتفاع 2.40 متر، طول الكنتور يكون 3 امتار و20، طول الكنتور مع زاوية الملابس 4 امتار. متابعينا الكرام، تصميم وموديل جديد بهذا الشكل والفصال. الموديل هذا متكون من تسع قطع، ملحقاته يكون كنتور وزاويه، جرباية ملحقاته تكون خمس قطع، كوموديات جانبيات على الاثنين، اضافه الى تاج عالي وناصي. سرير الموديل يكون بلاويد اسود ست رجلين. ميز الجزامه وال drawer يحتوي على بابين. ميز مراية هذا الموديل يحتوي على بابين، اضافة الى مجارير عدد اثنين. متابعين الكرام، انه هنا يكون جميع ملحقات هذه الغرفة lock-ins مرتفع عن الارض، كذلك انه هنا يكون جميع الملحقات نقوش CNC تحفير بالخشب. نتحول لكم التقاطع الداخلي لهذا الموديل، الابواب المتصلات اللي بالجانب يحتوي على بورت علاقة. نظام تفسيخ والشد بهذا الموديل قفص من رمادي شريطي على طول. الباب الداخلي يكون معاكس خشب ابيض 3 ملم، والخارجي يكون 5 ملم MDF تحفير بالخشب. التحشيرات نفس ما تشاهدون جو الصبغ لهذا الموديل. الابواب المتصلات اللي بالوسط عليهم مراية قيافه، يحتوون على رف من الداخل، والابواب المتصلات اللي بالجانب يحتوون على بورت علاقي. متابعينا الكرام، موديل هذا جاهز متوفر للتوصيل المباشر، بعد ما يتم الحجز عليه يكون التوصيل مباشر وسريع. تحياتنا لحضراتكم.